السلام عليكم mes chères clientes، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيناكم ب des modèles بزاف شابين classe، غير جديد، غير اللي ما بغاتش ت profiter. شي رانا متواجدين في مستغانم، juste في سلامان حدا la poste جديده. Max de partage، j'aime، commentaire شباب، راكم ثلاثه. اليوم جبنا لكم جديد جديد وبقوه، جديد راه على راسه. اليوم الموديل اللي هبلتونا عليه ودار ضجه عندنا في المحل راه عاوده توفر. راكم تسع شيرات، partagez لنا ال live، j'aime، commentaire شباب، وعلينا حنا علينا les prix. partagez لي هاد ال live، قلت لكم لي ت partager بزاف هاد ال live تربح بيجاما 3 pièces، والعشيه ان شاء الله نحط لكم اللي ربحت البدعيه. راكم 15 جديد وطلعوا لنا ال live يا درا جديد شيرات، راه عاود توفر كامل les couleurs. سلمى ال noir تاعو وراه هذا قاش واه كاين باقي. راكم 20، الله يبارك، صحة مولودكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. راكم 28، طلعوا لنا ال live شيرات، j'aime، commentaire شباب. نبدوكم في les motifs. اليوم قلشناكم في les motifs local، حاجة top classe، finition ما شاء الله. اللي بغات ت profiter مرحبا بها. هي هذا موديل الاول، deuxième modèle، troisième motif. هي هذا هاد الموديل هم خاربين في la cam، على بالك مزوميه بزاف. يا درا هاد ال motif ويا درا هذا، يا درا هذا les motifs ما شاء الله شابين بزاف، top classe. راكم 34، زيدوا طلعوا لنا live باش نبدا لكم في les motifs. الله يبارك يبارك فيكم شيرات، قلت لكم ماما عبد الجليل ربي يبارك فيك، بارك الله فيك. كثرونا غير les j'aime، les commentaires، لي ت partager بزاف. بصحتها بيجاما 3 pièces تخيرها هي على ال goût تاعها، سلعه شابه ما شاء الله ربي يبارك فيكم. راكم 34. كاين deux motifs سلمى، كاين هذا وكاين هذا ال motif تاع ما حليناش هذا. شيرات قبل ما نبدا الله يخليكم، اللي محتاجه قلت لكم اللي محتاجه وما شراتش لبنتها طابليه تجي تدي، راهم disponibles في المحل. كاين من 6 ans حتى 12 سنة normal. راكم 38، طلعوا لنا ال partage. هذا ما كان غير 38. قلت لكم les tabliers راه كاين من 6 سنين حتى 12 عام. 12 عام je pense تلبس 10 سنين، 10 سنين واه 12 عام تلبس 10 سنين. راه كاين هذا الموديل وراه كاين هذا. اللي ما عندهمش وجد محتاجين يجوا للمحل مرحبا بهم. راه كاين من 6 سنين ل 10 سنين، راه كاين فيها deux motifs، وبالك 2 jours ولا 3 jours ان شاء الله يا ربي نوفروكم تاع الاولاد. 36 طلعوا لنا ال live، ربي يجعل في مزيد الحسنات. شكرا ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. دعوا لمولاها اللي شراها، دعوا لزكي ربي يشافيها ان شاء الله، ان شاء الله يخفف عليه ويرجع لنا بخير وسلامه. ندير لهم هذا سلمى، ندير لهم تاع 220,000. نقصي كوثر شي، طلعوا لنا ال live، j'aime، commentaire شباب. لا بدعية واه هاد ال motif اللي هبلتونا عليه راه عاود دخل شيرات. شوفوا لي هاد la couleur، فيه الموف، فيه ال bleu جاي évasé من تحت شيرات، وفيه ال vert. اللي بغات ت profiter مبقاش فيه quantité كبيرة. يا درا الغوش تاعه ما شاء الله. شوفوا الظهر تاعي كيف جاي évasé standard évasé ولباس ما شاء الله. شوفوا لي مالكي، شوفوا لي هاد la couleur. يا درا هاد la couleur راه فيها des motifs بزاف شابين. طلعوا لنا live شيرات، j'aime، commentaire شباب. هذا راه 220 mille. هاك يا درا جديد شيرات، تلبسي عندنا حنا الوالا، تشوفي عندنا les modèles حنا الوالا، ça fait plaisir. هذا جاي chargé هنا في اليدين، finition ما شاء الله، قاطفه تاني شابه، جاية معمر هنا في اليدين، وجاي هنا تاني من تحت معمر. normalement حطيتها لكم في story معمر منهم. ساره كاين بيجامه تاع نفاس؟ لا، عندنا بيجامات normal simple اختي، ما نخدموش تاع نفاس. ماذا couleur الاولى شيرد، deuxième couleur، شوفوا لي هاد la couleur فيها ال noir ثاني، toujours تعمر هنا في اليدين ومن تحت فيه ال marron chocolat. شارك في المسابقه. واه شاركي اختي، شاركي ماما عبد الجليل، شاركي عادي. الغالب ما كانش من حظك ال pochette، كانت من حظ واحدة اخرى. انا ماذا بيا كل خطره وتربح واحده. الله اكبر الحق. شوفوا لي هاد ال motif، فيه ال vert وفيه هاد le vert olive، des couleurs بزاف شابين. bleu gauloise صوتنا، استغفر الله. وفيه ال bleu gauloise شيلات. شوفوا خدمتها كي دايرة، قلت لكم هنا في الصدر وفي ال manche، وجاي معمره هنا تاني من تحت. هذا ال prix تاعه داير 250، 250 الف. خدمة شابه نقية. ها هذا موديل واحد اخر. شوفوا لي هذا الموديل شيرات، اللي راهم يجهزوا سلعه ما شاء الله دائما في القمه، ربي يبارك فيكم. قلت لكم كثرونا غير les partages، j'aime، commentaire شباب، وحنا علينا السلعة والسومه. قادرة هذا ال motif شيرات، بعدها لكم هكا باش يبان لكم. جاي chargé تاني في اليدين، داك نحطها لكم في les stories كاع les couleurs. وجاي معمره هنا تاني من تحت شيرات، فيه ال noir، فيه ال gris تاعه، فيه هاد la couleur cassis، فيه ال grenat تاعها يالا، وفيه ال bleu toujours معمر في اليدين ومحلول في les côtés. يا هاد la couleur vert olive شابه بزاف، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خدمتها في ال manche كيفاش جاي، شوفوا ال manche تاعه كيفاش مخدوم شيرات، وجاي تاني معمر منه في les côtés. هذا وال mauve marron chocolat، فيه ال marron chocolat تاني تاعه. هذا prix تاعه تاني داير 250. قلت لكم حاجة شابه، finition شابه وقطيفه باينة ما شاء الله. كاين هذا ال motif تاع ال تاعي جاي شباب، لكم بعدين نوريه لكم les stories. ها ولا تاني فيه des couleurs شابين، فيه ال aubergine تاني جاي évasé ولباس ما شاء الله. يادرا ال bleu تاع شيرات. وشوفوا لي الموف، شوفوا الموف تاعه كيفاش جاي grenat، مانيش نشوف صافي grenat تاعه. شوفوا grenat تاعه، نقرب لكم هكا باش تشوفوا les détails تاعه. شوفوا شيرات، هذا ال prix تاعه داير 200 200 الف. اي ما كملوش les couleurs. فيه هاد ال bleu turquoise تاني شباب بزاف، فيه هاد le vert، les couleurs بزاف شابين ما شاء الله. وجاي التعمير تحت لتحت شيرات، شوفوا كي جاي مخدوم حتى لتحت. هذا prix تاعه راه داير 200 200 الف، غير اللي ما بغاش تلبس. العرايس اللي راهم يرضعوا تاني جبنا لكم هاد البدعية بزاف شابه، velours. هذا tissu خفيف ما شاء الله، و l'importation صادي اللي بغات تبروفيتي تبروفيتي هاد الايامات، parce que كاين des motifs والله ما يعاودوا يدخلوا. شوفوا الصدر كيفاش جاي، وجاي حنين، tissu تاع بزاف حنين. couleur الاولى، deuxième couleur. قلت لكم هادو اللي رضعوا كاع يساعدوهم. شابين بزاف، وجاي tissu تاعه حنين. شوفوا les bleu gauloise، bleu هادي bleu nuit. في هاد le vert، un beau vert، هذا تاني شباب بزاف ما شاء الله. جاي قلت لكم ال tissu تاعه بزاف خفيف، وفيه ال grenat. شوفوا les détails تاعه شباب بزاف ما شاء الله. velours والله لا قطيفته خفيفة حنينه ما شاء الله، تلبسيه دروك هاد الوقت وما تقنطيش. هذا prix تاعه داير 220، 220 الف شيرات. دخلنا لكم هذه تاني تاع الفسقاله، تاني حاجة خفيفة la qualité اختي. كي تجي روحي قبل ما تسقسي على ال prix تشوفي la qualité اختي. شوفوا هاد ال motif تاني شباب بزاف، فيه كل لون، فيهم les tailles، فيه M، L، XL، 2 XL، chaque couleur فيه كاع les tailles تاع عشيرات يهبلوا ما شاء الله. بارك الله فيك اختي. يا درا ال bleu هذا يساعد نساء كبارات ولا اللي ترضع ولا قطيفه، والاسعار في المتناول الحمد لله يا ربي. دائما نسيو نجيبو لكم des prix raisonnables و bonne qualité تاني. شوفوا لي هاد ال marron بال rose بزاف شابه الله يبارك، قطيفة خفيفة هذه حنينه. يا درا ال mauve clair شيرات، هذه L تاعها شوفوا قداه لباسه. هذه prix تاعها راهي 200 mille، 200 الف. تاع الورده واه تاع 280 هذاك راكم 55 شي. طلعوا لنا live، j'aime، commentaire شباب. هذا تاع 280 راه عاودتو فرشيرات. سلمى روحي طلعي لي وحده باش تبان لهم. هاك تشوفي هاكي شوفوا لي هاد ال motif شيرات، جاي فيه الورد من تحت، عاودتو فرقع les couleurs تاوعه، فيه ال noir، فيه ال bleu gauloise ثاني فيها ها ال bleu gauloise تاعه، وجاي معمر من تحت شيرات. يلا شوفوا لي هاد le vert تاعه كيفاش مخدوم ما شاء الله، وفيه ال bleu nuit. هاد ال motif راه داير 280، 280. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. 280 هادو هما اللي شفتيهم. هذا ثاني راه عاود توفر. S'il vous plaît les tailles disponibles. واه les tailles اختي disponibles، هوريا les tailles disponibles. Chaque motif راه فيه les tailles اختي. هاد ال motif هذا راه داير 220 mille شيرات، 220، جاي معمر تاني من تحت. لا عندك capture madame، هذوك مازال ما فوتناهمش، ترك هذوك. واه هذوك ترك، خاصك les modèles اللي فوتناهم. منا ورينا وينها مدام. هذاك ديال 1 مليون 350 فوتنا غير تاع la Chine madame ولا ال local، ترك مازال ما دخلناش فيه. هذا راه داير 220 شيرات، هذا راه 220 شيرات. راه عندنا variété في les motifs في الحانوت، راه عندنا local ما شاء الله des prix raisonnables، راه عندنا la Chine des prix raisonnables. الترك مازال ما حطينا لكمش ثاني، راه disponible في المحل des prix raisonnables. تسمى كل وحده ومقدورها، كل وحده وتشري على حساب جيبها شيرات. هذا راه داير 220 mille. دوك نروح لكم l'importation باش تشوفوا les motifs. كاين des motifs ما شاء الله، الصدق والمصداقيه. وراني منا انا راكم 46. سلام حبيبه، راني قريب نجي عندك. كريمة مرحبا بك اختي، مرحبا. هذا راه عاود دخل، هيا غير هكا واه كاع les couleurs. L'essentiel les motifs تاع الترك راه تاع l'importation، هادو la Chine plutôt راهم disponibles، راه كاين. ديور بقاو فيه quelques pièces. هذا تاني راه باقي فيه quelques pièces. هذا ال évasé حتى 3 XL. هذا سما شوفي مع هذا كون، هذا تاني راه فيه les tailles ما شاء الله. هذا ما بقاش، الحمد لله يا ربي، خرج بقوه، راه باقي فيه ثلاث حبات. بقات هاد la couleur ال marron وهادي، c'est-à-dire بغيتي l'importation la Chine disponible، بغيتي local كاين، بغيتي ترك كاين. يا درا هاد الملايات turque، شوفوا كي دايره، شوفوا مع ال sabot ما شاء الله. شيرات، اللي عجبتها حاجة تواصل معنا في الواتساب 07 99 73 80 15. عطيني حبه طابلي. نعاود نقول لكم، اللي ما عندهاش وما شريتش لبنتها طابليه وجد محتاجه تجي للمحل، مرحبا بها. كراكي الذاكرة غايب، ان شاء الله يكون مليح ان شاء الله. اختي راه مريض شويه، ادعوا له ربي ان شاء الله يشافيه. كل واحد يعرفه من بعيد ولا من قريب يدعي لزيك ان شاء الله ربي يشافيه ورجع لنا بالف خير وسلامه. السلام عليكم، مرحبا بكم.